السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا، كي راكم دايرين؟ صباح والله الحمد لله. كاين واحد السيد يا خويا هذا قال لهم كاع ركدوا، راك فاهمني؟ غادي تشوفوا لا مانيبيولاسيون اللي راهم يديروها هاد العباد. ايوا تقعد غير تشوف فيهم هكذا، راك فاهم؟ تقول سبحان الله. مي على بالكم بلي تو لي زالجيريان راه على بالهم بهاد لا مانيبيولاسيون تاع هادو الكلاب هادو اللي راهم يحوسون على اون غير سيفيل في البلاد. باش نقول لك هادو راه معولين عليها على بالك. يجيو ينهلوك نتايا بلي كارت جورناليست، لي كارت تاني تاع لي دغوا دلوم اكسيتيرا. شوف هذا العبد واش راه يدير. هذا زعماك ما تبدلش. هذا راه يقول بلي راه مريض وراه زعماك في الجيري وغادي يشرعوا له. زعما مازال ما غاديش توا مازال ما شرعولاش. هذا العبد هذا رشيد نقاز، لا يقولوا رشيد نقاز. رشيد نقاز عندي انايا وعند كاع لي زالجيريان. هذا السيد سي ان تيروريست، سي ان تيروريست ارهابي. هذا هدر بالقتل. اللي يهدر بالقتل ارهابي وهنا تحبس. نون سالمون هو على بالك سي ان اسكرو كذاب لي ماغوي، العفسه تاع الميكانيسيان، العفسه تاع نقولوا حنايا لا فينونسي بوكو حرام. هذا سي ان جروب تيروريست. ولي زوروبيان لي زاميريكان عطاهم في الراس قتلوهم، وهذا عطاهم نص مليون اورو. وي قالها لا فيديو راهي هنا ماشي زعما كان ينزل لك من عندي ولا. السيد الى فينونسي ثاني كايتهم لو بارتي دو بليزير، tu vois لو بارتي دو بليزير نقولوا حنا تاع السحق كيما نقولوا حنا تاع الناس اللي فاهمني اللي يخدموا حنايا في بون راكم على بالكم كاع شكون اللي راهم يديروا في هاد لا مانيبيولاسيون. عندكم هنايا هادو سي بربر تي في. شوفوا لو تيتر تاع هاد لا فيديو هادي يقول لك، هذه محطوطه هنا، يقول لك la conférence de presse de l'activiste politique Rachid Naqaz a été empêchée par la gendarmerie. l'activiste عندك. با خلينا هذا هيدا شاشه نديرو هكذا باش صباع كبير. شو هيدا l'activiste politique. هذا سي ان تيروريست. هذا الصغر نجيبو واحد اخرى تاع لي الفيك نيوز. استنى ما تشوفش. ها شوف هايديك بير تي في 5 تي في تاعهم فاهم تاع الجيري يسطا. هنا تاني نقاص. هادي شكون شوف راديو ام. هادي لازم زعماك واحد يشوفها. غادي تشوف واحد لا مانيبيولاسيون دايرينها والله العظيم راسك يحبس والله. رشيد نقاص لونس اصغل sa feuille de route juridique, le hirak et le pouvoir interpellé. زعمك غير الحاجه نيجاتيف على البلاد محينك والله. وكنت تسمعوا هذه والله غادي ندير لكم العفسه. شوفوا شكون اللي قاعد بالمونوبول. Aujourd'hui, on en a la preuve, une autre preuve. Aujourd'hui, on a une preuve, etc. Thierry Mamès. هاوليك Thierry Mamès, bonsoir. سيه Rachid Mamès, bonsoir. السلام عليكم اسف الفلاوه. هسلف الفلاوه. Ihsan Qadi, bonsoir. بون Le journaliste aujourd'hui. Je sais pas. خلينا هذه كون زعمك تروح تشوفها تشوف باللي زعمك العباد هادو العفسه تاع اون مانيبيولاسيون ريسكوت. هما حاسبين زعمك لي زالجيريان كاع كافيه ولا فاهم تيوا والله العظيم. وكاين هاوليك هذه اللي نبغيها انايا. هذه زعمك اللي يقول لك هذه سيسيل اللي تخدم في لي زون ان جي تاع الصهيون راك فاهمني. هذه شو كاتبين شو كاتبين في الفيديو تاعها. يقول لك هذيك يقول لك سيسيل لاغو لا فام دو رشيد نقاش demande l'application de l'article 128. حنا ما نحوسش على الارتيكل هذا، نحوسوا عليهم هما. هذه سي با سا فام سيتي سا كونكيبين على ليبوك وتفارقوا في 2014. هي راحت الماريكان مع ولدها وراهي عايشه كانت عايشه على ليبوك مع واحد هندي ودروك مش سي با مع من راهي يخرجوا لك بهذا السؤال. شوف شكون هادو اللي راهم يهضروا كيما هاك. شوف شكون هادو اللي راهم يلونسو وراهم يديروا في هاد لا مانيبيولاسيون. وهادو لي فيديو زعماك حاجه نيجاتيف على البلاد ويجيبوا لك العود ويجيبوا لك فهمني المرخص كيما هادو. هاوليك بربر تي في ما كانش حاجه اخرى. شوف
هذه هي لا فيديو اللي بغيت نديرها انا. كاين عندك هذه ثاني، هنا جابها لنا العفسه تاع هذا رشيد نقاش، جاب العفسه هذيك تاع المسكيناسيون. شوف شكون هما ثاني غير بربر تي في. شوف فوالا، شوفوا لو تيتر تاعه، لو تيتر رشيد نقاش تري ému en évoquant sa maladie et sa promesse à son père décédé. Tu vois, فيلم تاع بوليود راك فاهم. هذا سي ان اسكرو. انا واحد من الناس زعما التالي لو تيتر التالي اللي داه سي ان تيروريست. التالي هو عنده بليزيور تيتر، هذا اللي يعيطوا له رشيد نقاش. رشيد نقاش عنده العفسه تاع نقولوا حنايا ان اسكرو، تو كذاب، سرق، زيد لها العفسه تاع نقولوا حنايا تاع تيروريزم، تاع التيروريزم. سي ان بسيكوبات هذا، على بالك. هذا سي كيما نقولوا حنايا ان فو دو بوفوار، باغي يدي البوفوار زعما كوت كوت. Il a essayé à Paris, il a essayé en France، حاوزوه. il était d'accord بهذيك الارتيكل اللي خرج لا لوا اللي خرجوها لي فرونسي هادو الكلاب على خاطر الفولار. هذا كاين فيديو قال لهم وي شوي داكور مع الجوفرنمون فرونسي، لا لوا هذه عندها اسم ثاني. قال لهم بيان سور اون شي نو اي اون في سكون فو. رشيد نقاش قالها. ودروك راه هون الجيري وراه يحكي لكم العفسه تاع لي تري ايمو ايفوكون سا مالادي، ايفوكون سا مالادي اي سا بروميس ا سون بير ديسيدي. يكبوه حركي جدا حركي. كان بروميس زعما باللي يجيب لك الطار مع لي زارشيف غادي يخرجوا نقولوا حنايا لاكسي، غادي نشوفوا واش غادي يصرى. هذا اسمه لو نون فامي تاع نقاش، غادي تلقوه في لي زارشيف بلي هذا حركي ولد حركي. وهنا تحبس، راك فاهمني. هادو يخافوا من لافيليتي. شكون اللي يجوهم يدير لهم هاد لا بوبليسيتي؟ هاوليك اللوغو تاعهم. هاد العباد هادو ils sont pas algériens. يقول لك نو on n'est pas algérien, on n'est pas musulman, on est berbère, tu vois. بلادنا سي لي سيونيست، on est sioniste الهود، on est les descendants تاع لي سيونيست. هاد برباب تي في انا سمعتها واحد ريسبونسابل تاعهم قالها. على راكم تشوفوا شكون زعما اللي راهم يديروا هاد الفوضى في البلاد. وعندهم دي تيلي، يزون دروا دو فير دي فيديو، يزون دروا دو فير دي ميتينغ اكسيتيرا. هادو زعما راهم هنايا بور زعما ما كانش الالجيريا ما يخدمش. وما ننساوش هادوك صحاب الحراك اللي يخرجوا، فاهمني. واحد الوقت كانت فوندرودي ودروك راه يقول لك نو ماردي لاندي ميركودي زعما ما تخدمش معاه انت. نو المطرق غادي يصرى، راك فاهم. ونعطوهم ان ميساج لهادو صحاب بربر تي في نقول لهم vous aurez rien والله et on vous emmerde. نتايا وهذا رشيد نقاش، وهذا رشيد نقاش راه يستنى في الجيجمون تاعو. شوف راه يستنى في الجيجمون تاعو، زعما مازال ما حكموش عليه. واحد اللي مازال ما حكموش عليه ما يقدرش يدير الحراك ولا يهضر على دي دغوا ولا يقولوا حنا يروح يدير ميتينغ ولا ممنوع. حاجه واحده عنده باش نقولوا حنايا يدير نقولوا حنايا كونفيرونس دو بريس، لازم يكون عنده لافوكا تاعه معاه وهو ويحكوا على لافير تاعه اللي يحكم على الناس بالموت. حكم على دي ديبيوتي الجيريان بالموت بالعربيه وبالقاوريه. دو فيديو دارهم معول عليها، على بالك معول على خلاها. هذه هي. ودروك تاعنا كي طاحوا عليهم راهم يلعبوا بهذيك المسكيناسيون ويروحوا عند العدو تاع البلاد. هاوليك العدو تاع المسلمين، العدو تاع أمة محمد باش نقول لك والله العظيم. هادو بربا تي في هاودي تروح تشوفهم يسكت. الكفر نورمال. والله ما يدوا هذا. والله نديروا هذه يا صلاح. عليه توجور ميلونج خفيف بين السياسة والسبور.
في لايروبور راه معنا السي بوسطيله، راه يستنى في الضيف اللي جانا للحصه الليله. الضيف تاع اليوم زايد في 72، في كارتي بوبيلار عنده موهبه في الكرعين، قاري التاريخ وقاري لا فيلوزوفي، سبورتيف وقبل ما يهدر يشوفي بلا مارش والجري ويعاونها بالتنجاز. نهضروا بالايجاز اليوم معنا السينغاز. الوي بوسطيله اسكو جاب وحقي وين راني نقارع في الجواب. راني في الايروبور قارع في نكا، راني نقول لكم نكاز، راني نقول لكم نكاز. من الف علينا نكازه تنجيزه، من باري للجزائر تخلف لا فيزا. شاشيت تدير الناس راهي تروح بالفيزا ولا بلاش البحر شحال دام نروح. صلي للنبي صلى الله عليه وسلم، اعطيني الميكروفون وخليني باش نتكلم. السلام عليكم الزول في اللون، جيت لبلادي باش نخدم ونعاون. اسمح لي سي نكاز معاك انسه سوزي من قناه الشجاريه اللي خسرت مع ساركوزي. جيت للجزائر من فشلت في فرنسا، كليتي بورتي مدريد وبغيت نلعب بالبارسا. واش متعاون بركا ما تخرط علينا، احنا خصنا واحد اللي يقلع عنا الغبينه. حبسي علينا راكي تحرقي فينا، رانا في راب نيوز انتي خاطيشه جابك لينا. والان مشاهدينا مع المعلقين احزاب سياسيه مواليه ومعارضين. لما نتكلم انا تحبس الموسيقى، اخواني اخواتي شكرا على هذه الثقه. الحال راه سخون ماذا بيك حل الدقائق قبل ما نبدا الخطاب نقدم لكم هذا الباقه. نحن واش من نحن والهضره راهي نو يعني نو ماشي فو نحن ولا وي سي بون خليكم ان شاء الله. ايا راهم كاينين هادو لي فيديو تلقاوهم ما نقولوا حنايا في اليوتيوب فوالا. وعندكم مضحك، عندك مضحك مع هذا اللي عيطوا له رشيد نقاص. داكور ايا تهلوا في رواحكم ونشوفكم ان شاء الله في نوت فيديو. يا خويا اش غادي نقول لك، تحيه الجزائر. الجيري ظالمه ولا مظلومه انا معاها. الجيري نبغوها بها بصراحه، هذه هي. تحيه الجيري والله، تحيه البلاد والله. هيا نشوفكم.